بعدنا محمد بقيسك محمد، روح روح نمشي في درك محمد، روح. وعلاه اخويا اذا شفت حرام؟ ماشي حرام اخويا، بصح راه امشي يرحم والديك امشي. واسمو هذا الحوت؟ هذا هو اسمه الساوريل هذايا. وشنو؟ الساوريل واسمه هذا اخويا. ننجم نقعد هنا؟ لا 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 اخويا، راح انا من الصباح انا باش انا راح بعد يرحم والديك راح. دوك العباد كاش دايرين شوف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كذا كاين الحوت هنا خويا؟ ها؟ حرامق انا يا محمد. نعم؟ حرامق. غامق؟ نعم. ما جيتش باش نعوم اخويا، خاطيني العوم. وجيت وسمك؟ جيت نريح شوية عقلي. نصيد شوية. تصيد الحوت انت؟ نعم. تصيد الحوت؟ الحوت يصيدك ولا انت تصيده؟ انا؟ اه. علاه ما نصيد؟ بعد نروح شو مضرب اخر، روح. ها؟ روح شوف مضرب اخر على روحك. وعلى هذا المضرب كريتو انت؟ كريتو ايه. بسم الله الرحمن الرحيم يا خير وجوه. داعلك بالصح. بابا. هيا تري بعدنا. انا بعدنا مع صباح. نرش هنايا. اللي جانا والمس كاع قطع. ساهل ساهل في حالك. انا مفهموك. الله واش ما ريتو ليا طير غادي الباس غاب ليك صيادة ما ريتو لي بحالو. الله واش ما ريتو ليا طير غاب ليك. وهرب كامل له. انا وقفت عليه قرنات كاع. بسم الله الرحمن الرحيم يا اخي، نهار يا اخي عندك اكثر من ساعة تقول شي البحر نشف يا لطيف. السلام عليكم. واش حكمة نشفى الشيخ؟ ها؟ السلام ورحمة الله. على ذاك الحوت يلزم له الطامة فريشكا ويفهم بحالنا بالك يا الشيخ. اخويا انا احسن ما راني نشوف فيك انت وقيلا تعرف الحوت بزاف. ها؟ معلوم. بصح دير في بالك لي انا ما جيتش باش نصيد الحوت، جيت باش نريح العقل ديالي. كي نحب الحوت نشريه. اسمح لي يا شيخ، انا صياد كبير، واش نحب نعطيك شي عفاسي هذا ما كان. انا نقولوا كيما الصناره فيها حكمه والرشه تاويل بالتاويل. سمعت؟ تشالبه تحب الحشيش. والكحله تاكل كلش. واشنو ماشي مليحة للماكله؟ بوسنان قالنا تحب الدودة، هذيك الدودة هذيك. تحب نعطيك شي عفاسي؟ نعطيك مازال. وانا تحب نقول لك راك كسرت عليا mon vieux، c'est trop. بنادم جاي يريح عقلو وواحد اخر يجي يغلي عليه كي القدرة هنا. يا اخي الوجوه يا اخي. يا اخي قزوم يا اخي، هذا حق الخير ما نوري لك انا. شوف كون ما جيت الشيخ والله نعطيك بوحده ما تنوض حتى للصباح. اخي وجهي يا اخي. مالا انت تضربني؟ انا نضربك ياه. استنى درك نفهمك في روحك يا مالا. واش تفهمني واش؟ مالا يا خويا قدرك ربي انت تضربني. لا انا نضربك انا ومن بعد واش تكون انت؟ مالا سد نوريك انا. خليني خليني نهبط ليك انا يا ضربني انت. والله يموت تما. Il faut toi. ارماني البحر الشيخ. اخويا قول هو هو يفهمك. امشوا تبعوني بنت. امشي درك نتفاهم. وين هذا؟ لا امشوا تبعوني. امشي والله العظيم كون ما جاش. امشي. Voilà, c'est bien fait. راحوا في زوج بابا. ويرمي معك لا عرفت يعمل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. صرتهم في السادة في شط البحر، كانوا مداوسين، شوفوا شنو. ريح لي صح. اخويا، ماذا بيا نروح على روحي نفهمك علاش داوسنا. ماشي دوك. يا راك تشوف وين وصلتنا؟ صح. مازال عندك وجهك صحيح وتهدر، باقي انت ما تحشمش على عرضك ها؟ سكتوا شوية. عندك الزهر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شوف، راني لقيت راقد في الشارع. ريح لي ما يا خويا، السلام عليكم. يا اخي عباد، يا اخي ما صباح لليل فت بارد في عاود تحوصوا حاجة اللي تنفع. هذا انت. اخويا اسمح لي، وقيلا هذا السيد مسكين يظهر مريض بزاف. لا لا، شرا المرض بدراهمه. وعلاه كاين اللي يشري المرض بالدراهم؟ هيا سكتوا يرحم والديكم، ما راناش في القهوة. سامحني يا اخويا، راني سكت.